مرحبا الساع. يقول الشاعر راشد الخضر: أغرفه بكفوفي وطاسي وانت بالصبعك لو ما تغرفه. ويقول الشاعر أحمد بن دري الفلاحي: عقب العشاء حلبة وعرابي مشاميل ومزرق دورك والطوس والملالي. الطاسة، الطاسة في رمستنا وفي عدد غير قليل من اللهجات هي الوعاء أو الآنية التي يصب فيها أو يشرب منها وتجمع على طوس. لكن هل للكلمة أصل فصيح؟ هي كذلك، ففي لسان العرب الطاس الذي يشرب به.